هذا لأن الرق في حد ذاته ليس جريمة. الرق في حد ذاته ليس جريمة. الإشكالية أن الأخ قصي ينطلق من منطلق أننا متفقون على كون الرق جريمة، ونحن لا نتفق على ذلك أيضا. نحن لا نتفق على هذا أصلا. ليس هناك دليل في العقل المحض يقول إن الرق جريمة أو إن الرق قبيح. وللأسف هذه هي العقلية المترسخة في عقول مئات الملايين من أتباع الديانات الإبراهيمية، وليس فقط المسلمون. فهم يبررون ويدافعون عن العبودية بحجة أن الخالق لم يحرمها، وبحجة أن من يقتدون بهم من الرسل والصحابة وأتباعهم مارسوا العبودية. هل كلامهم صحيح؟ هل يحق لأي إنسان أن يمتلك ويستعبد أخيه الإنسان؟ هل العبودية جريمة؟ وهذا هو موضوع الحلقة اليوم. أحد أهم الأسباب في ظهور معظم المشاكل التي وقعت في الماضي وتقع الآن في الحاضر وستقع في المستقبل هو الإيمان الأعمى دون الشك والاستجواب والدراسة. الكثير من الناس لديهم ميول تجاه التقبل والاتباع الأعمى لما ينقل إليهم دون أن يشككوا في هذا المنقول ويتحققوا من صحته ومن مصداقية مصدره. بالنسبة للمسلمين هذه الميول تأخذ شكل تقديس الموروث والتفاسير وسيرة محمد، فعندما ينسب أي عمل أو قول لمحمد يعتبرونه حقيقة مطلقة لا شبهة خطأ فيها. أي أمر ينسب لمحمد يعتبرونه الحق المطلق. عندما ينسب لمحمد القتل يبررونه ويتقبلونه دون أي شك، ثم يدافعون عن كونه الحق المطلق. عندما ينسب لمحمد الزواج من طفلة يبررونه ويتقبلونه دون أي شك، ثم يدافعون عن كونه الحق المطلق. وعندما ينسب لمحمد الاستعباد والسبي يبررونه ويتقبلونه دون أي شك، ثم يدافعون عن كونه الحق المطلق. لكن لو أعطينا هذه المزاعم بعضا من التفكير والاستجواب بدلا من تقبلها بعمى، سنجد أننا أخطأنا عندما اعتبرناها حقا مطلقا وأنها ليست سوى جرائم في حق الإنسانية. في هذه الحلقة سأنتقد تبرير ودفاع معظم المسلمين عن جواز العبودية، وسأقدم 5 جدالات لتجريم العبودية. الجدل الأول: أترضاها لنفسك؟ هذا الجدل بسيط جدا. هل ترضى العبودية لنفسك؟ هل ترضى أن يمتلكك إنسان آخر ويصبح مصيرك بيده؟ هل ترضى أن يكون هناك عقد يقول أنك ملك لإنسان آخر وأن حريتك بيد هذا الإنسان؟ لا أعتقد أن هناك أي إنسان عاقل يرضى لنفسه العبودية. لا أعتقد أن هناك أي إنسان قد يتخلى عن حريته بإرادته رغبة في العبودية. فإن كنت لا ترضى العبودية لنفسك، لماذا ترضاها لغيرك؟ المسلمون اليوم يبررون جرائم المسلمين السابقين الذين استعبدوا الرجال والأطفال وسبوا النساء على اعتبار أنهم أناس مقدسون لا يخطئون. لو أنت لا ترضى لأبيك وأخيك وابنك أن يستعبدوا ويباعوا في سوق الرقيق، لماذا ترضاها لأب وأخ وابن غيرك؟ لو أنت لا ترضى لأمك وأختك وابنتك أن يسبوا ويصبحوا أدوات للجنس، لماذا ترضاها لأم وأخت وابنة غيرك؟ بالنسبة لمن سيقول ولكن الإسلام كرم العبيد وأعطاهم حقوقا لم تعطى لهم في أي ديانة أخرى، هذا ترديد أعمى لجدل أنت لم تفكر فيه قبل أن تقوله. هل ترضى أن تكون عبدا حتى لو كان سيدك يعاملك أرقى وأسمى معاملة ويمنحك كل الحقوق عدا حريتك؟ أم أنك ستفضل الحرية بالإضافة بكل حقوقك؟ ولو كنت أنت السيد وعندك عبدا تعامله أرقى وأسمى معاملة وخيرته بين العبودية والحرية، هل تعتقد ولو للحظة أنه سيفضل أن يظل عبدا لك أم أنه سيفضل الحرية؟ هل تتصورون أن هناك أي عبد قال أو سيقول في يوم ما أنا سعيد بكوني عبد لسيد مسلم يعاملني معاملة راقية ولا أريد الحرية؟ هذا مجرد جدل باطل لتبرير جرائم السابقين الذين بغوا على حقوق غيرهم واستعبدوهم.
حتى لو كان سيدك يعاملك أرقى وأفضل معاملة. هذا ليس أعدل وأفضل من منحك الحرية المطلقة. الأقل شرا لا زال شرا. لو أنت تعتقد أن منح العبد بعض الحقوق خيرا من عدم منحه أي حقوق، فتحريره خير من منحه بعض الحقوق. بمنتهى البساطة، لا ترضى لغيرك ما لا ترضاه لنفسك. لا ترضى لغيرك العبودية وأنت لا ترضاها لنفسك. وحتى لو أنت فرضا ترضى لنفسك العبودية، هذا لا يعني أن غيرك يرضاها لنفسه. الجدل الثاني: هل الحرية تقدر بثمن؟ عندما يصبح إنسان عبد فإنه يصبح ملكا لإنسان آخر، أي ممتلك من ممتلكاته، يباع ويشترى. وأي ممتلك يباع ويشترى له ثمن. فهل الإنسان أيضا له ثمن؟ هل الإنسان مثل قطعة الأثاث يقدر بثمن؟ هل حياة وحرية الإنسان لهما ثمن؟ انظر حولك إلى الأثاث والأجهزة القريبة منك، هل تستطيع أن تضع لها ثمن؟ الكرسي أو الطاولة أو الثلاجة أو الهاتف كلهم لهم ثمن محدد. والآن انظر إلى أمك وأبيك وأختك وأخيك، هل يقدرون بثمن؟ انظر إلى شريك حياتك وأولادك، هل تستطيع أن تضع لهم ثمن وسعر محدد؟ انظر إلى أصدقائك وجيرانك وزملائك في العمل، ما هو الثمن الذي ستبيعهم به في السوق؟ وماذا عن إنسان عشوائي مر بك في الشارع؟ ما هو ثمن هذا الإنسان؟ وكيف ستحدد ثمنه؟ وعلى أي أساس تحدد هذا الثمن؟ هل ثمن الإنسان يحدد بقوته أم بشبابه؟ هل ثمن الإنسان يحدد بجماله أم بذكائه؟ هل الإنسان له سعر أو ثمن من الأساس؟ وما هو ثمنك أنت يا عزيزي المتفرج؟ وما هو ثمن حياتك وحريتك؟ هل حياتك وحريتك لهما ثمن أم أنهما لا يقدران بثمن؟ ما هو السعر الذي ستقبله لتصبح عبدا مملوكا لإنسان آخر متنازلا تماما عن حريتك؟ لو أنت لك ثمن فهذا يعني أن هناك من هو أثمن منك وحياته أقيم من حياتك. لو الإنسان له ثمن فهذا يحقر من شأنه مهما كان ثمنه. لو كل إنسان له ثمن هذا يعني أن حياة البعض ستكون أقيم وأثمن وأغلى من حياة غيرهم. ولو كل إنسان له ثمن فهذا يعني أن حياة البعض لا قيمة لها من الأساس وممكن التخلي عنها. ولكن لو أنت لا تقدر بثمن، لماذا تقدر غيرك بثمن؟ لو الإنسان لا يمكن أن نضع له ثمن وحياته وحريته لا يمكن أن يقدرا بثمن، فهذا يجعل كل الناس سواسية دون استثناء. كل الناس سواسية وكل إنسان حياته وحريته لا تقدران بثمن. الجدل الثالث: الباغي دائما يبغي. لا يمكننا أن نتوقع الخير من كل الناس، فهناك من سيفسد ويظلم ويبغي على حقوق غيره. هؤلاء إن سنحت لهم الفرصة سيستغلون تساهل القانون وسيجدون ثغرات في هذا القانون اللين لتحقيق مصالحهم. في حالة العبيد ستجد السيد يبغي على حقوق عبيده بطريقة أو بأخرى، رغم أن التشريع الإسلامي حسب زعمهم يحث على معاملة العبيد معاملة حسنة. مثلا من حق السيد أن يضرب عبده في حالة عصيانه الأوامر. العبد ليس من حقه أن يرفض أوامر سيده طالما أنها ليست في معصية الله وأنها في طاقة العبد واستطاعته. لو رفض فمن حق سيده أن يؤدبه ويضربه ضربا غير مبرح. أولا، العبد لا قرار له ولا رأي له ومشاعره لا تهم سيده الظالم. لو العبد مثلا لم يشأ أن ينفذ أمر سيده من حقه أن يؤدبه. الموظف اليوم لو لم يشأ أن ينفذ أمر مديره أو أمر الشركة فمن حقه أن يستقيل. من حقه أن يرفض، وليس من حق أي إنسان أن يجبره على فعل ما لا يريد. وهذه الحرية في الرفض والتعبير عن الرأي من حق أي إنسان، ولكن العبد لا يمتلك هذه الحرية وليس من حقه أن يرفض أوامر سيده. نعم، السيد الصالح قد يحترم رغبات عبده ولا يجبره على شيء، ولكن لا يمكن أن نتوقع من كل الناس الخير، فالباغي سيزداد بغيا إن سنحت له الفرصة. ثانيا، كون الضرب غير مبرح وأمر غير محدد ويعتمد على التعريف الشخصي.
ما يظنه السيد غير مبرح قد يكون موجعا ومؤلما ومهينا للعبد. وحتى لو السيد بغى على عبده وضربه ضربا مبرحا، لمن سيلجأ العبد ليحميه من ظلم سيده؟ وهل يا ترى سيكذبون السيد ويصدقون العبد؟ الباغي سيزداد بغيا إن سنحت له الفرصة. وبالنسبة لما قاله الأستاذ عبد الله رشدي عن تحرير العبيد، أنه يجب على المسلم أن يؤتي عبده من مال الله الذي أتاه كي يحرر نفسه فقط إن علم فيه سيده خيرا. ويمكن أن ينهى هذا العقد من خلال المكاتبة. الله سبحانه وتعالى قال في سورة النور: والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، بل قال وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. إذن الله يحثنا على أن الإنسان إذا كان عنده هؤلاء الرقيق وأرادوا أن يفتدوا أنفسهم، فإنه يأذن لهم بالعمل حتى يجمعوا له قدرا من المال مقابل أن ينهوا هذا العقد الأبدي الذي بينهم وبينه. هذا أولا. ثانيا، الله سبحانه وتعالى أمرنا أن ندعمهم بالمال، فقال وآتوهم من مال الله الذي آتاكم، أي من كان عنده زكاة مال فليعطيهم حتى يشتروا حريتهم. أولا، هذا المبلغ من المال غير محدد. لو العبد سعره 1000 دينار، قد يعطيه سيده دينار واحد في الشهر فيظل في خدمته على الأقل 80 عاما قبل أن يستطيع العبد أن يشتري نفسه. ماذا تريدون مني؟ أنا أعطيه من مال الله الذي آتاني. وحتى لو حصل العبد على 1000 دينار، السيد ليس ملزما أن يبيعه ولا أن يحرره. حتى لو العبد فيه خير، سيده الظالم لن يرى فيه هذا الخير أبدا. ماذا تريدون مني؟ أنا لا أرى فيه خيرا. الباغي سيزداد بغيا إن سنحت له الفرصة، فلا تعطيه الفرصة من الأساس. إجازة العبودية تعطي الفرصة للظالم أن يظلم وللباغي أن يبغي. أما تجريم العبودية تماما فهو يجفف منابع الظلم والبغي المحتمل، ولا يعطي الفرصة لوقوع البغي والظلم. الجدل الرابع: الفرق بين السجين والعبد. أليس السجين أيضا مسلوب الحرية؟ أليس السجين أيضا إلى حد ما لا رأي له ولا قرار له في شؤون حياته؟ أليس السجين أيضا في موقف لا يرضاه لنفسه؟ إذن لماذا العبودية جريمة بينما السجن مباح؟ الفرق هو أنك أنت والسجين سواسية، لا فرق بينكما. لو أنت ارتكبت نفس جريمة السجين ستصبح سجينا مثله، ولكن أنت والعبد لستما سواسية ولستما بنفس المكانة. أنت كمسلم حر لديك حصانة من العبودية، ويستحيل أن تصبح عبدا. المسلم الحر قد يصبح سجينا، ولكنه لا يمكن أن يصبح عبدا. العبد أقل مكانة من الحر بشكل تلقائي مهما كانت أعماله وصفاته. حتى لو أنت أعطيت العبد كل حقوقه وشجعت الناس أن يعاملوا العبد كما يعاملون الحر، هو لا زال عبدا. العبد أقل مكانة من الحر مهما زادت حقوقه. في معظم الأحيان سينظر الحر للعبد نظرة تعالي واستحقار لأنه ليس بنفس مكانته. السجن إلى حد ما مبرر في هذه الحالة، لأنه لا يفرق بين الناس وإنما يعاقب بناء على العمل. أما الاستعباد فهو يفرق بين الناس ويعلي من شأن البعض على حساب البعض الآخر. الجدل الخامس: مضاد الخير الشر. المسلمون دائما يتباهون أن الإسلام يشجع على تحرير العبيد، وأن تحرير العبيد من أرقى وأفضل الأعمال التي تمحو السيئات وتكثر من الحسنات وتقضي على العبودية. ولن نختلف أن تحرير العبيد أمر أخلاقي وإنساني يثاب عليه الإنسان، ولكن بما أن تحرير العبد فيه ثواب، إذن عدم تحريره لا ثواب فيه. وبما أن منح العبد حريته فيه ثواب، إذن استعباده وسلب حريته فيهما إثم. سأعطيكم بعض الأمثلة لأوضح لكم. عندما تطعم جائع فلك الأجر والثواب، ولن نختلف في ذلك، وإن لم تطعمه فلا ثواب لك ولا إثم عليك. ولكن ما هو مضاد إطعام الجائع؟ المضاد ليس الامتناع عن إطعامه، مضاد العطاء الأخذ. إذن مضاد إعطاء الطعام للفقير أخذ طعامه منه. عندما تطعم الجائع لك ثواب، ولكن عندما تأخذ طعامه عليك إثم. كل عمل صالح يقابله مضاده السيء. عندما تقتل إنسان بريء فعليك إثم قتله،
وعندما تنقذ حياة إنسان بريء فلك ثواب إحيائه. مضاد أخذ الروح هو إنقاذ الروح. عندما تكفل يتيم فلك ثواب حمايته ورعايته، ولكن عندما تطرده وتشرده فعليك إثم سلبه هذه الحماية والرعاية. نفس هذا المنطق ينطبق على العبودية. لو تحرير العبيد أمر يثاب عليه الإنسان، إذن ما هو مضاد تحرير العبيد؟ مضاد تحرير العبيد هو استعباد الحر. مضاد منح الحرية هو سلب الحرية. فإن كان تحرير العبيد هو أمر يثاب عليه الإنسان، إذن استعباده هو أمر يأثم به الإنسان. لو كان تحرير العبيد فضيلة، إذن استعبادهم جريمة. إضافة لذلك، لو أنت استعبدت إنسان مهما كان مصدر هذا الاستعباد، فطوال فترة استعبادك له أنت آثم، حتى إن كانت نيتك تحريره في المستقبل، لأنه لم يكن من حقك أن تستعبده وتسلبه حريته من الأساس، وأبقيته رغما عنه في خدمتك. كما أن تحريرك لإنسان أنت استعبدته من الأساس لن يضيف لك أي ثواب. هذا الإنسان كان حرا، ثم استعبدته أنت، ثم حررته، ثم تزعم أنك إنسان صالح؟ ما هذا المنطق الأعوج؟ وحتى كلام الأستاذ عبد الله رشدي حول إعطاء العبيد مالا كي يحرروا أنفسهم ليس منطقيا. الله سبحانه وتعالى أمرنا أن ندعمهم بالمال، فقال وأتوهم من مال الله الذي أتاكم، أي من كان عنده زكاة مال فليعطيهم حتى يشتروا حريتهم. تبعا لكلامه، لو أنت استعبدت إنسان فأعطه بعض المال كي يحرر نفسه. أولا، هذا فقط إن علمت فيه خيرا، فحتى لو عنده ما يكفيه من المال لشراء حريته أنت ممكن تمنعه إن أردت بحجة أنه ليس فيه خير فيظل عبدا لك لبضع سنوات أخرى. ثانيا، بهذا المنطق أنت تسلب حرية إنسان ما ثم تعطيه مالا ليشتري منك حريته التي سلبتها منه. أنت سرقت منه شيئا ثم تتوقع منه أن يشتريه منك. هذا منطق البائعين في سوق الحرامية. اسرق ممتلكات غيرك ثم بيعها له. كما أن هذا المال الذي تعطيه لعبدك ليشتري منك حريته سيعود إليك مرة أخرى. أنت تعطيه مالا سيرده إليك. أين هو الخير في ذلك؟ أنت المستفيد الوحيد في هذه الصفقة الظالمة. لم تخسر أي من مالك وحصلت على خادم مجاني لبضع سنين. هل ترى أن هذا هو العدل الإلهي؟ أم أنه ظلم من صنع البشر الذين بغوا على حقوق غيرهم ونسبوا كلامهم للخالق ليعطوه مصداقية؟ بالنسبة لمن سيقول أنت مخطئة، كثيرة هي التعليقات على جميع الفيديوهات التي تقول أنت مخطئة، أنت ضالة، جدالاتك باطلة، كل ما قلتيه مجرد كفر وزندقة وهكذا، دون أن يعطوا أي مبرر أو سبب لكوني مخطئة. كيف ستقنع أي إنسان بخطئه إن اتهمته ثم هربت دون أي توضيح أو تبرير؟ التهمة دون دليل أو توضيح لا قيمة لها. أنا لا مانع عندي أن أكون مخطئة، وربما أخطأت كثيرا منذ أن بدأت هذه القناة، ولكن عندما ترى أنني أخطأت اشرح لي أين هو الخطأ وناقش الجدل بالجدل. عندما يتسنى لي الوقت أقرأ كل تعليقاتكم وأستفيد فعلا من بعضها التي تقدم جدالات وحجج مقنعة بدلا من الشتائم والإساءة. وبالنسبة لكل من يشتم ويسب، أنت نموذج رائع للمسلم التقي. عندما يخالف أي إنسان رأيك اشتمه واسخر منه، فهذه هي الطريقة المثلى للدفاع عن الإسلام. بالنسبة لمن سيقول العبودية والسبي شرع وحق من الله للمسلمين، من أين جئتم بهذا الكلام؟ أين هي الآية التي تمنحك الحق في استعباد غيرك؟ مصطلح ملك اليمين لا علاقة له بالعبودية. في فيديو سابق تحدثت عن مفهوم ملك اليمين في القرآن، وأشرت إلى عدة مشاكل وتناقضات في المفهوم التراثي لملك اليمين الذي يتسبب في فساد شنيع وظلم لا ينتهي. كما أن القرآن حدد مصير الأسرى بشكل قطعي حين قال فإما منا بعد وإما فداء. إما المن أو الفداء. من أين جئتم بالاسترقاق والسبي؟ حسب التراث قبل الإسلام الأسرى كان مصيرهم إما القتل أو الاسترقاق، ثم جاء الإسلام ليضيف المن والفداء إلى القتل والاسترقاق، لا أن يستبدلهما.
ولكن الاستخدام اللغوي لا يؤيد هذا الزعم مطلقا، فإما منا بعده وإما فداء، إما هذا الاختيار أو ذاك الاختيار، لا يوجد اختيار ثالث. استعباد الناس يخالف القرآن صراحة، ولكن هذا لا يعنيهم في شيء لأنهم مستفيدون. لماذا يا ترى أضافوا الرق والسبي لمصير الأسرى؟ لأن الموضوع كما قال الأستاذ عبد الله رشدي موضوع مصلحة، وذلك لأن الإسلام لا يوجب الرق. الإسلام لا يقول إن الرق واجب، الإسلام يقول الرق يخضع للمصلحة. ليست مصلحة العبيد ولا مصلحة السبايا ولا مصلحة البشرية بشكل عام، وإنما مصلحة كل من يريد عدد لا يحصى من السبايا من أجل المتعة الجنسية، وعدد لا يحصى من العبيد من أجل الخدمة المجانية. بالنسبة لمن سيقول العبودية هي عقاب للكفار جزاء لمحاربتهم الله ورسوله، أولا أنت ليس من حقك أن تستعبد أي إنسان مهما كانت جريمته، لأنك حينها تبغي على حقوقه وتحقر من شأنه وتقلل من قدره وتضع لحياته وحريته ثمنا كأنه مجرد قطعة أثاث أو بهيمة، وتنصب نفسك إلها يتحكم في حياته وحريته ومصيره. وإن كان كل هذا البغي والظلم والاستبداد لا يؤثر عليك ولا يعنيك في شيء، فلا تنسى أن الاستعباد يخالف العديد من نصوص القرآن التي حرمت الظلم والبغي وساوت بين الناس، وحتى وضعت قانون واضح لكيفية التصرف مع الأسرى. ثانيا، حسب التراث المقاتلون ليسوا فقط من يستعبدون، بل تستعبد معهم عائلاتهم أيضا، فيأخذ المسلمون زوجات المقاتلين سبايا ويغتصبهن بعد براءة أرحامهن، وأيضا يأخذون الأطفال ويستعبدوهم هم أيضا. حتى لو بررت لنفسك استعباد المقاتل، فما هو مبررك لاستعباد غير المقاتل الذي لم يحارب الله ولا رسوله من الأساس؟ والموضوع لم ينتهي هنا، فابن العبد بالضرورة عبد، وابن الأمة من غير سيدها بالضرورة عبد. لو كان الاستعباد عقاب للكفار كما يزعم التراث، فما هو ذنب الطفل الذي يولد عبدا دون أن يخطئ أو يرتكب أي ذنب؟ هل هذا الطفل حارب الله ورسوله؟ الموضوع موضوع مصلحة، مصلحتك أنت وأمثالك في الحصول على خدمة مجانية وسلعة جنسية. ترضى لغيرك ما لا يمكن أن ترضاه لنفسك ولا لأهلك. بالنسبة لمن سيقول العبد يستفيد عندما يعيش في وسط المسلمين، لأنه حينها يتعرض لثقافتهم وحسن معاملتهم ويسمع آيات الله فينشرح صدره للإيمان ويصبح مسلما. حقا أتمنى أن لا يكون هناك من يصدق هذه الحجة المضحكة. أنت تريد أن تخطف إنسان غصبا عنه وتنزعه من مجتمعه وعائلته إن لم تكن قد قتلت أفراد عائلته من الأساس، وتستعبده وتعامله كخادم مجاني أو كسلعة جنسية، ثم تريد منه أن يترك دينه ويحبك ويحب دينك الذي سمح لك أن تستعبده. وقبل أن تزعم أن الكثير من العبيد دخلوا الإسلام حبا فيه، لا تنسى أن عتق الرقبة المؤمنة خير من عتق الرقبة الكافرة. العبد يزيد احتمال عتقه عندما يدخل في الإسلام، فما أدراك أن هذا العبد دخل في الإسلام حبا فيه وليس حبا في الحرية؟ فلا تقل لي أن المخطوف سيحب الخاطف ويدخل في دينه إلا إذا كان المخطوف يحاول أن يضمن سلامته أو حريته أو عنده مشاكل نفسية. بالنسبة لمن سيقول ولكن الإسلام قضى على العبودية بالتدريج، لا، أنت واهم. الإسلام التراثي لم يقضي على العبودية لا بالتدريج ولا بغيره. أولا، التراث عدد ونوع مصادر الاستعباد، فبإمكانك الحصول على العبيد من خلال الحرب، حيث أنه بإمكانك استعباد وسبي كل من يقع تحت أيديك من الأسرى. فعبر الحروب التي خاضها المسلمون حصلوا على أعداد ضخمة من العبيد والسبايا، وبإمكانك الحصول على العبيد من خلال الإنجاب، حيث أن ابن العبد عبد وابن الأمة من غير سيدها أيضا عبد. فلو كان هناك آلاف العبيد والإماء فإنهم سينجبون لأسيادهم آلاف العبيد والإماء. وأيضا بإمكانك الحصول على العبيد من خلال الإهداء، حيث أن بإمكانك أن تهدي الرقيق لغيرك وبإمكان غيرك أن يهديك رقيق. فكيف تتوقعون من الإسلام التراثي أن يقضي على العبودية وهذه المصادر موجودة؟ ثانيا، الإسلام التراثي لم يجرم العبودية من الأساس. العبودية مباحة في التراث. نعم، التراث
حث على إعتاق الرقيق، ولكنه لم يجرم الاحتفاظ بهم ولم يجفف منابع الحصول عليهم. الآن تعهدنا نحن وكل دول العالم على أن الرق لا داعي له، وعلى أنه إذا قاتلت دولة أخرى فإنه لا داعي لأن يسترق بعضهم بعضا. هل الإسلام يمنع ذلك؟ لا يمنع ذلك الإسلام. لا توجد عبودية اليوم. هل الإسلام يمنع ذلك؟ لا يمنع ذلك الإسلام. ولكن لو فرضا كل دول العالم قررت إباحة العبودية من جديد، هل الإسلام يمنع ذلك؟ لا يمنع ذلك الإسلام. لو العبودية عادت في يومنا هذا، الإسلام التراثي الذي يتبعه الأستاذ عبد الله الرشدي وأمثاله لا يمنع ذلك، والكثير من الرجال التراثيين سيسعدون بذلك، لأنهم سيحصلون على عدد لا يحصى من الإماء من حقهم معاشرتهم، بينما المرأة ليس من حقها لا أن تعاشر العبد ولا حتى أن تنكحه. ثالثا، لماذا بالتدريج؟ وما هي مدة هذا التدريج؟ العبودية استمرت لقرون بعد ظهور الإسلام الذي يزعم أتباعه أنه يقضي على العبودية، وحتى الإسلام التراثي ليس هو الذي قضى على العبودية، بل كان الرئيس الأمريكي أبراهام لينكولن عام 1863. لينكولن وأمثاله من المسيحيين والمسلمين واليهود والبوذيين والملحدين وأتباع الكثير من الديانات الذين قاوموا الظلم والاستبداد هم من أدوا إلى القضاء على العبودية وتجريمها. أبراهام لينكولن نجح في أقل من عقد أن ينجز ما فشل التراث الإسلامي في تحقيقه عبر قرون. وملحوظة هامة، رغم أن قانون تجريم العبودية بشكل حتمي صدر سنة 1863، العبودية استمرت لبضع سنوات بعدها. فإن كان قانون تجريم العبودية بشكل قطعي أخذ بضع سنوات حتى يقضي على العبودية تماما، فكيف تعتقدون أن عدم تجريم العبودية سيؤدي إلى القضاء عليها من الأساس؟ لا تقولوا لي أن الإسلام التراثي كان سببا في القضاء على العبودية. العبودية مثلا استمرت في المملكة السعودية حتى عام 1962، حتى أصدر الملك فيصل قانون يلغي العبودية والرق، أي بعد ظهور الإسلام ب1000 سنة على الأقل. أين هو هذا التدريج؟ لو كان الإسلام التراثي يريد القضاء على العبودية لقضى عليها منذ قرون دون الحاجة للتدريج، ولكن هذا ليس في مصلحة التراثيين. لماذا يقضوا على العبودية وهم أكثر من يستفيد منها؟ بالنسبة لكل من لا يزال يدافع عن العبودية، لماذا لا توجد عبودية اليوم؟ ليس لأن الإسلام التراثي حرمها، ولكن لأن القانون الدولي يجرمها. لولا أنهم جرموا العبودية وحرموكم منها لاستمررتم فيها حتى تقوم الساعة. كفاكم تبرير الظلم والفساد، كفاكم دفاعا عما يضر غيركم ولا يفيد أحدا سواكم، كفاكم هذه التبعية العمياء وهذا الاستسلام المطلق لرجال الدين الذين سلبوا منكم عقولكم واستقلالكم الفكري. لو أنتم تعتقدون أنكم أحرار فأنتم واهمون، أنتم عبيد، بل أسوأ نوع من العبيد، النوع الذي سلم عقله واستقلاله الفكري طواعية وبكامل إرادته لرجال الدين والكهنوت. أنتم لستم مستعبدون بدنيا بل مستعبدون فكريا. رجال الدين استحوذوا على عقولكم وقيدوها بالأغلال، أغلال صهرت في نيران الترهيب والوعيد والتهديد التي تخوف العبد من كسر أغلاله، أغلال صنعت من الأكاذيب والأوهام والخرافات التي توهم العبد أنه ليس عبدا من الأساس، أغلال دهنت بالترغيب والآمال والوعود التي تحبب العبد بأغلاله وتزيده تمسكا بها. يجب أن نكسر هذه الأغلال ونتحرر منها ونتخلى عن كل من يقيدنا بها مدعيا أنه يريد مصلحتنا. يجب علينا أن نفكر بأنفسنا ولأنفسنا ولا نسلم عقولنا لأي إنسان كي لا نصبح عبيدا له. لا ترضى لغيرك ما لا ترضاه لنفسك، وتذكر أن كل الناس سواسية، وأن كل إنسان حياته وحريته لا تقدران بثمن.